السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد ديال شين. دونك اليوم بغيت نوريكم الحوايج اللي انا خديت من شين، عجبوني وما عجبونيش، مهم ديال الصيف والخريف، يعني حويجات سخان وسخان شويه. دونك ندوزو للفيديو. دونك نبداو باول حاجه، هو هذا التريكو اللي انا لابسه. فوالا، دونك كيجي هكا من الكمام، هكا لو كول فيه هاد القطعات هكا، كيجي طويل. دونك هذا زوين سخيخن زوين، كنت خديتو انا بروموسيون بالثمن بالضبط ما عقلتش، ما يمكنش شي 100 درهم. وانا حط لكم السكرين ديالو مع الثمن. انا كنحط لكم لي سكرين لحقاش كيجيوني سهل من الروابط، حيت بزاف كيهبطوا لي زعما شي بنات قالوا لي بلي من الاحسن تحط لنا الروابط. دونك البنات انا من الاحسن انكم تهزوا سكرين، تمشيو لابليكاسيون، كاين واحد البلاصه ديال فاش كتقلبوا على شي ارتيكل، كاين واحد اللعيبه بحال اباغي فوتو كتبركوا عليها، كتحطوا لا فوتو كيطلع لكم الارتيكل. سهل من انك تبقاي تقلبي في لا باغ دانفو ولا في صندوق الوصف على رابط برابط باش تشوفي الارتيكل انت بغيتي. دونك ندوزو لحاجه ثانيه. دونك هذا كاين دونك هاد التريكو هذا فريمون عجبني وشريته، ولكن دابا 2 موا عندي ما عمري لبسته لحقاش انا مبرده بزاف. دونك ما يمكنش نلبس شي حاجه، ما فهمش علاش شريته، شي حاجه هكا صوف ومعريه من الكمام، ما عرفتش كندير لها، ولا فيه مود البرد. فوالا هذا خطير على البنات. فوالا قطعه من كم واحد. هذا زوين، لا كاليتي واعره، صوف سخيخن. البنات اللي كيعجبهم بحال انا ما كوزين راه كتلبس هادشي، ما عندهاش مشكل، زعما واخا يكون الثلج البرد تخرج هي بجوب هكا. انا نو ما كنقدرش. دونك هذا زوين، ولكن غادي نلبسو ان شاء الله هاد العام. هذا زوين. دونك الحاجه الثانيه اللي راها قدامي هي هاد لو تريكو هادو. دونك راهم خارجين دابا لا مود، خارجين طوندونس دابا. هذا البنات زوين، كنبقى لي بروموسيون بشي 90 درهم، ما كاملاش يمكن. فوالا مقطن من الداخل، سخون زوين، طويل بالنسبه للبنات اللي كيديروا الحجاب ولا راه طويل وسخون، لا كاليتي ديالو زوينه، ما كيتحبب ما والو. فوالا هذا مع شي شوميز تجي لتحت وكذا، يبان لو كول ديالها والكميمات غادي يجي زوين. دونك الارتيكل الثاني هو هذا البادي هذا ولا هذا التريكو هذا. فوالا نوريه لكم ملبوس. هذا ما سخونش بزاف وما بارش، يعني دومي سيزون بحال انا كنلبسو في الخريف، البرد بزاف ما نقدرش نلبسو. فوالا هذا كيجي زوين، نوريه لكم ملبوس. دونك ثاني حاجه يا البنات باش نحيد لي زارتيكل اللي شفنا. فوالا دونك ثاني حاجه هي هذه. هادو راكم عارفينهم، هاد لي فيست هادو هكا راهم طوندونس دابا. كتجي اوفر سايز زوينه، ما سخوناش وما بارداش، دونك دومي سيزون، سي البرد الا كنتي لابسه تحتها مزيان. دونك كتجي واعره. فوالا قطيفه. دونك حتى هي نخلي لكم السكرين ديالها، نقدر نخلي لكم حتى اليوم ماشي مشكل، حيت كل واحد فاش كيرتاح. دونك واحد الحاجه اللي سقات لي حتى هي زوينه بزاف هو هاد لو جين. دونك هاد الجين قصتو قصه البنات، هذا شفتو عجبني بزاف، لا كاليتي واعره. مشيت خديت الام جاتني كبيره بعتو، ما نقولكمش عطيتو حيت بصح بعتو. مشيت خديت الاكس اس جاتني صغيره بعتو. ناخذ الاس جاني هو هذاك عبار فريمون عبار، يعني ما عندك ما تزيدي غير كولون تحتو ما يطلعلكش. هذا فريمون زوين، غير هو خصكم تاخذوه عبر حسن قبل ما تاخذوه. داكشي دات المره الثانيه جبت عبرتو جاني الاس هو هذاك. لا كاليتي ديالو زوينه بزاف البنات، كيجي زوين في اللبس، فيه هكا من تحت هكا داير من تحت. فوالا
دونك دابا غادي ندوز لكم هذا الجوغين. غنوري لكم تما في لا فوتو. فوالا ملبوس. هذا البنات ما ندمتش عليه. دابا هذا يمكن خديته 2019، لبستو عاودت وما تحببش. هانتوما ما تحببش البنات، صدق لي واعر. غنوري لكم سكرين وملبوس. فوالا الكاليتي ديالو زوينه والثوب ديالو من برد ولا سخون، يعني في سوا تلبسيه في البرد سوا دومي سيزون. يمكن في الصيف ما نعرف، انا كنعرف بزاف الصيف دونك لا ما نقدرش نلبسو في الصيف. دونك دابا باش نقسموا الحوايج غادي ندوزو لي سانتور. عندكم هذه زوينه، لا كاليتي ديالها عاديه ماشي شي حاجه ما زوينه. فوالا هادو معروفين ديجا عندكم يا سيادي لياتي. عندكم هادو راه 3 خديتهم 3. البيضه ما عرفت فين كلفت عييت نقلب عليها ما لقيتهاش. فوالا صدقولي واعرين، خديتهم يمكن بشي ما عقلتش. انا اصلا الاثمنه ما كنعقلش عليهم، كنبقى نخربق عليكم. ما نقول لكمش الاثمنه بحال الفيديو اللي فات. نقول لها واحد الحاجه خداها ب 60 درهم كنلقاها واخداها ب 120. كنقول لكم شي حاجه واخداها ب 150 كنلقى راسي واخداها ب 70 درهم. بلاش. المهم الاثمنه تلقاوهم في السكينه. دونك هادو البنات لا كاليتي ديالهم واعره. دونك هما 3. البيضه ما عرفت فينها. المهم صقولي زوينين هادو جو فاليد. دونك البنات كاينه هذه سقات واعره. هذه البنات خديتها ب 10 درهم بروموسيون في لي فونت فلاش. ها هي سقات زوينه ربي هي ما تكحليش هادي. وتي لك حالت ماشي مشكل. 9 دراهم و 10 دراهم. 9 دراهم فاصله 99 هي 10 دراهم ماشي مشكل. دوزات وقيتها. دونك دابا ندوزو البيجامات. بيجامات البرد صراحه انا خديتش منهم بزاف. خديت وحده الصيف. باغ كونطخ بيجامات الصيف عندي هلكه ديال شيء. ما دابا عندي غير هذه كنت خديتها بشي 220 ولا بقات لي زوينه. يمكن خديتها غاليه. جبليضه بحال خديتها غاليه لحقاش 220. دونك هذا هو ثمنهم هنا. نورمالمون نقدر نمشي ناخذ شي حاجه ارخص. المهم زوينه. البونطالون ديالها فوالا حتى هي الصراحه صبن ورد. وندوز لكم واحد الفضيحه. هي السيرفات هذه هي ما بيهاش. انا جاتني لا كاليتي ديالها صراحه ما نعاودش نخرج بها نبقى لابسه بيجامه في الدار. تصبنات شي 2 مرات. ها كيفاش ولات. هذه خديتها غير العام فيه البرد لبسها يمكن شي لا لبستها بزاف. عاد تفكرت هانتوما كنسمع الصطابين القطوط كيديروا شي فضيحه. عندي 2 قطوط راهم كينقزوا يحنقزوا. فوالا البنات ها هي هذه انا نوريها لكم ملبوسه. هي زوينه ما الثوب ديالها تبدل كيبان مدرح. واخا ما خديتهاش رخيصه بزاف يعني 300 درهم راه ثمن عادي. ماشي خديتها ب 200 ولا 180 زعما 180 درهم ولا باش تحبب لي تولي لي هكا. دابا فشي 300 درهم 300 وشي حاجه راه مزيانه. فوالا وانا جاتني شي شويه كبيره. المهم ما عجبتنيش نبقى لابسه غير في الدار. ما عطاها لما كوزين صراحه. لا ما عطاهاش لابسه في الدار. دونك دابا غادي ندوزو لواحد البياسه اللي عجباتني. نوريها لكم حتى هي ملبوسه. فوالا شوفوا شحال زوين. لا كولور البنات كتحمق بزاف. هانتوما هو ملبوس خلاص تشوفوه. فوالا كميمات. الديفو ديالو انه محلول بزاف من الصدر. يعني انا فاش كنبغي نلبسو كنشد هذا كنديرو فرد هكا وكنكاليه مع سوفيتمون بابانكل سنيته.
وصافي. سينون كيتبقى كيجي هكا، ولا نزيدو معاه شي سوفيتمون هكا تكون. دونك هذا تا هو زوين. دونك كندوزو لواحد الحاجه خديتها زوينه بزاف بشي 170 درهم. دونك ديك لافيست الاولى الكغونا ما بارداش بزاف، باغ كونطخ نو ما سخوناش بزاف. باغ كونطخ هاديه البنات، شوفوا لا كاليتي، شوفوا الثوب عرفتي فريمون سخونه. هادو البنات انا خديتها بشي 170 درهم. كنت دزت عند واحد السيد، واحد من المحل هنا في مكناس. هادي اختها لا ميم كاليتي، لا من برا لا من الداخل، واختها نفس الثوب كنت لابسها كنقيس هنا ونقيس هنا. دونك هادي قال لي 390 درهم ولا 350 درهم. كتجي زوينه، وانا خديتها 170 درهم. فوالا كتجي زوينه، ماشي اوفر سايز بزاف بحال الاخرى، حيت خديت لا ميم تاي. هذه يمكن اكس اس، وحتى الاخرى هذه الاس وهذه الاكس اس. دونك مهم فوالا كتجي زوينه، واللي شافها حماق عليها. دونك دابا غادي ندوزو واحد المهم نوريكم حاجات اخرين خديتهم. بحال باغ اكزومبل هاد التقشرات واخده منهم سيري، خلاص زعما واخده منهم خمسة فيهم خمسة. كلهم لبسهم، هذه اللي بقات لي مازال ما لبستها حيت ديجا كانوا عندي. دونك هانتوما زوينين كيزقوا زوينين. دونك هذه بقات علي بغيت نوريها لكم. ودابا اخر حاجه غادي نوريها لكم، راكم عارفين البرد. نوريكم لي روج على لافغ. انا خديت غير جوج منهم، ماشي زعما واخده غير جوج. دونك البنات صدقوا واعرين، لا كاليتي واعره، وباقي غادي نزيد منهم. نوريكم لي كولور حيت البرد هادو بصراحه هاد لي كولور ديال البرد ما نمشيش شغل كندير الصيف والشتا فين ما بغيت. نوريكم شوفوا البيغمونطاسيون. هذا هكا كنت خديته ب 18 درهم، وهذا كذبوا عليا ضحكوا عليا خديته ب 130 درهم. ضحكوا عليا صغيور. المهم زوين. لا كولور هذه خطيره، هي اللي دايره، هذا هو اللي دايره. فوالا شوفوا الكولور البنات كيحمر. لا كاليتي والبيغمونطاسيون كندير غيرها. هانتوما شاهدوا على هاد القطه راه محمقاني. هادشي اللي كاين. نتمنى نكون كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم والفيديو يعجبكم. دونك اليوم حاولت نوريكم هادشي لان عجبني، يعني وريتكم حاجه وحده اللي ما عجبتنيش هي ديك السورفيت. باغ كونطخ كلشي عجبني وكلشي زوين، ووريتكم غير حاجات خلال باش ما نطولش عليكم. دونك الا باغيين شي حاجه ديال شيء يعني نزيد ندير لكم فيديوهات اخرين، مرحبا علاش لا. دونك البنات الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك كومونتير، يعني عندكم شي سؤال ولا شي حاجه، وما تنساوش ابوني. وكنتمنى الفيديو بصح يعجبكم. يلا بسلامه.